صديقي، ايه هي كرامة الكهرمان؟ هل علشان حجر كريم؟ لا، الكهرمان مش حجر اصلا. الكهرمان صمغ شجري متحجر على مدار ملايين السنين. وحط 100 خط تحت ملايين السنين دي، مش آلاف السنين، ملايين السنين. افضل اماكن تواجده اللي اكتشف فيها قديما ساحل بحر البلطيق وجمهورية الدومينيكان، الا اننا بنقتنع بالكهرمان الروسي البولندي، لأن بولندا كمان من أشهر الأماكن اللي اكتشف فيها الكهرمان. طب إيه هي كرامة الكهرمان الحشري؟ فكرة الكهرمان الحشري إن الشجرة لما كانت بتنزل صمغ كان يصادف مثلا إن هذا الصمغ يقع على حشرة فتتحجر جواه، فهنا كرامة الكهرمان الحشري. نرجع لنقطة الأصل، كرامة الكهرمان في ندرته اللي من ملايين السنين. فهل أنت متخيل إن حجر من ملايين السنين نلاقيه متعلق في المحلات بكل هذه الكثرة؟ وهل أنت متخيل إن هذا الكم من الحشرات كله كان مستني تحت الشجرة علشان الصمغ يقع عليه فيتحجر؟ طيب لو هو متوفر بهذه الكثرة، فين كرامته بقى كندرة؟ يعني مثلا بنقول الألماس نادر عالميا علشان الكمية قليلة. طيب الكهرمان نادر ليه وهو مش حجر والكمية كبيرة قوي؟ فأين الندرة وأين الكرامة هنا يا صديقي؟ طب ايه رأيك ان الكهرمان الاسود بيعالج الغدة الدرقية؟ مش لو اصلي، بس في ناس فعليا اتعالجت، وفي ناس بتاخد العلاج غلط وبتخف، وفي ناس بتخف بالإيحاء، وفي ناس بتخف مصادفة، لأن كله بأمر من ربنا سبحانه وتعالى. لكن هل فعليا الكهرمان المتواجد ده كله أصلي؟ طب لو أصلي، فين الندرة في هذا الكم الهائل؟ طيب السبحة اللي معاك دي أصلي يا بوبوش؟ السبحة اللي معايا دي بلاستيك، أو اللي يقال عليها كهرمان مقلد، أو اللي يقال عليها كهرمان روسي، أو اللي يقال عليها كهرمان حشري. قول زي ما قلت، هي ب 250 جنيه ببيعها القطعة واحدة، لأن أنا جبتها لك أعمل عليها الفيديو وفقط. أشوفك دايما على خير.